Bonjour, bienvenue sur ma chaîne برينسا كيتشن. اليوم راح نديرو لاكاليت دي غوا. راح نسحقو 500 غرام تاع فرينة. راح نصنعو لا بات فويتي ميزون ونسحقو 250 غرام تاع مارغارين للتوريق، 250 مليلتر تاع ماء يكون بارد، 25 غرام تاع زيت، 20 غرام تاع خل. تقدروا تخدموها بلا بات فويتي مشريه بصح كي تصنعوها في الدار تجي مية. ونسحقوا تاني 10 غرام تاع ملح. ودروك المقادير تاع لا فرانجيبان، نسحقوا 2 حبات بيض و200 غرام تاع زبده ولا مارغارين، ولي زانغريديون تلقاوهم مكتوبين في لابار دانفو. نسحقوا تاني مغرفه كبيره تاع مازهر، 200 غرام سكر غلاسي و200 غرام كاوكاو. انا راح نديرها بالكاوكاو ومي تقدروا تاني ديروها باللوز. لي دو يجو بنان. نبداو بلا بات فويتي وراح نخلط كاع المقادير تاعي في لو بيتران. نبداو توجور بالمقادير الجافه ومن بعد السائله، ونعجنوا لا بات لمده دقيقه ماشي بزاف. اون فوا ما توجد نخلوها تريح 15 دقيقه. راح نرحي الكاوكاو تاعي باش يولي بودر بلو اجوار، ما لازمش يولي لكم اون بات، نسحقوه غبره. و دون ان ريسيبيون نخلطوا الزبده تاعنا في الديبي نخدموها على شكل بوماد، لازم تكون طريه. ذوبوها شويه في الميكرووند ولا خرجوها على لافونس من الفريجيدير. وزيدوا لا بودر نتاع لي كاكاوات، نزيدوا المازهر، نقعدوا نخلطوا بلا ماريس ونكملوا بالبيض مع الاخر. ورانا حضرنا لا فرانجيبان تاعنا. انا اليوم درتها بالكاوكاو وتجي اوسي بون، مي لا بروشين فوا ان شاء الله نديرها لكم انا للزوج يعجبوني. نحطوا شويه فرينه في لو بلان دو ترافاي ولو رولو تاني باش تجينا العمليه سهله كي نحلو لا بات تاعنا. ودروك راح نخدمو لو فويتاج. سي ا بو بري لا ميم ميثود تاع لا بات فويتي لوفي اللي درتها لكم مع لي كرواسون اي لي بان او شوكولا. لا ديفيرونس بيناتهم سي كو هذه ما فيهاش الخميره والاخرى لوفي فيها الخميره. نحل لا بات تاعي اون فورم روند كيما راكم تشوفوني، نرقوها لو ماكسيموم. ابري نجيبو اون راب ونرابو لا مارغارين تاعنا. ابري رولوها هكا، نلووها اون بودان يجينا هذا المستطيل الكبير، وبعد نزيدو نحلوها على شكل مستطيل بلو رولو. ودروك نبداو في لو بلياج، راح نطوها على 3 وابري نزيدو الرابع في الوسط كيما راكم تشوفوني ندير. ابري نعاودو نحلوها بوغ لا دوزيام فوا توجور على شكل مستطيل، ونعاودو لو ميم بلياج اون 3 ونزيدو الرابع. وهاي ليك لا بات فويتي تاعنا واجده. قسموا لا بات تاعكم اون دو باش تشوفوا لو فويتاج، وديروهم دون ان فيلم اليمونتير ودخلوهم للفريغو يريحوا 15 دقيقه. Pour la recette des galettes des rois راح نسحقوا les deux pâtes. نخرجوا la première pâte feuilletée ونعاودوا نحلوها en carré l'épaisseur 1 ملم، ونجيبوا ان مول مدور هذا فيه 25 سنتيمتر ونقطعوا دويره هكا، ونزيدوا لا ميم ميثود نعاودوها مع لا بات فويتي الزوجه. نحلوهم شويه بلو رولو ابان، ونحطوا لا فرانجيبان تاعنا في الوسط، نسقموها شويه بلا ماريز، ونجيبوا لا فيف. انا هنا عندي اون فري فيف. هذه هي لو بوت تاع لا غاليت دي روا، سي كو تحطوا لا فيف هكا في الوسط، وابري اون فوا ما طيب كي تاكلوها تقسموا لي بار. اللي طاحت فيه هاد لا بار يولي هو لو روا تاع هاد العام. هادوك لي بور في لي اكستريميتي توجور تخلوهم فارغين وديروا فيهم شويه ما pour souder les deux pâtes مع بعض باش في لا كويسون ما تفتح لكمش وتخرج لكم لا فارس. عبزوا مليح على لي اكستريميتي القنوطه كيما راني ندير باش تسودوها بيان كوم يلفو. من بعد جيبوا موس وراح نديسينو شرطات هكا ديجا في لي كوان هادوك، ومن بعد في الوسط كيما راني ندير صنعت دي لوزونج. وشنو ما تضغطوش بزاف على الموس، لو بوت ماشي تتقبوا لاباط، جوست ديسينيو ابان من الفوق. وجيبوا شويه حليب على دام بانسو، ديروا شويه من الفوق ودخلوها للكونجيلاتور 15 دقيقه، ومن بعد عاودوا خرجوها
ونعاودو ندهنوها بالحليب اون دوزيام فوا. تقدروا ديروا ان جون دوف الا حبيتو صفار البيض ودخلوها طيب على 180 درجه لمده 40 دقيقه. اي فوالا رانا لحقنا لا فين دو لا فيديو. جيسبر تكون عجبتكم لا ريسيت كو راح تسيوها. سورتو ما تنساوش تخليو لي ان بتي لايك، ابونيفو الا مازال ما اشتركتوش في القناه، بارطاجي هاد لا ريسيت لكاع الناس اللي تعرفوهم. روحوا تابعوني على مواقع التواصل الانستغرام والفيسبوك، تلقاوهم لتحت مكتوبين في صندوق الوصف. تقدروا ديروا حبة لوز ولا حبة لوبيا في بلاصة لا فيف الا ما عندكمش. ونتلاقاو dans une autre recette.